السلام عليكم، شخباركم؟ كلشي لاباس صحيحة؟ ان شاء الله تكونوا في احسن حال واموركم تمام وطيبه. قبل اي حاجه بغيت غير نقدم لكم جزيل الشكر على كل تعاليقكم الرائعه والراقيه والجميله مثلكم، وهدوك الكلمات اللي صراحه غمروني بسعاده مش طبيعيه. وكنشكركم من قلبي، من اعماق قلبي، على كل واحد شاف الفيديوهات ديالي وعلق عليها او ما علقش عليها، مجرد انه عمل عليها لايك او ما عملش، المجرد انه شاهدها، فهذا بحد ذاته يعني انجاز. وانه انا يعني ممنونه لكل واحد ساهم وشارك في البارتاج او المشاركه ديال الفيديوهات ديالي. فعن جد عن جد ممتنه لكم جميعا ولكم جزيل الشكر. فما نطولش عليكم، ما تنساوش الاشتراك والدعم والمتابعة إن شاء الله باش قناتي تنجح وتوصل للمستوى اللي أنا بغيت. فهذا الموهبة بغيت نشارك معكم، هذه الموهبة الثانية، لأن ما شاء الله أنا عندي عدة مواهب كما قلت لكم في الفيديو الاول. يعني هذاك القفطان اللي كنت لابسه في العرس، ما شاء الله ما شاء الله، العرس ديال بنت خالتي اللي كان عرس الف ليله وليله، اللي غنقدم لكم فيه واحد المقتطفات من العرس نشاركها معكم. فعن جد عن جد يعني هذه الموهبه اللي قلت لكم انا، القفطان اللي كنت لابسه لانه من تصميمي. فهذاك القفطان عنده قصه، فانا عندي ما شاء الله هوايات غنشاركها معكم، غير هوايه الطبخ، فانا عندي هوايات عده سبحان الله، كما تيقولوا السبع صنايع والبخت ضايع، فالحمد لله والشكر. فانا هاد القصه ديال هاد القفطان هو كان اصلا تكشيطه، وكيف ما تشوفوا كان هو دو بياس، يعني الدفينه والقفطان. ففي واحد العرس اكس لبستو وتحرق ليا من تحت الدفينه، تحرقت ليا بالمبخره. فما ما ما, ما زعلتش وما سوري عفوا، ما صافي، قلت قدر الله وما شاء فعل. فشاءت القدر انني في واحد ضرب صدق ديال ولد اختي لبستو، ولكن مشيت بدلت داك الدفينه، درت لها واحد ديزاين خربقته، مشيت رجعته كيف ما شفتو، رجعته سالوبيت. يعني مشيت عند الخياطه اللي صوبته لي في الاول اللبسه ديالي، وقلت لها غادي نبدلو، وعطيتها ليدي انني نديرو سالوبيت. وكيف ما تشوفوا كيف ما قلت لكم انا صوبته سالوبيت ورجعته شكل تاني، فحضرت به. ولكن ملي جيت نشوف لقيت انه ديك السلسله القدام باش نبغي نحال وتعذبت فيه شويه، فانا خليت هذاك السالوبيت على جنب ومشيت خديت القفطان، درت واحد ليدي اخرى، مشيت خديت تيسو ساتان دو سوا اون فيغ، ما جادور سيت كولور. فمشيت لعند الخياط ديالي طبعا وعطيته الفكره، وقلت له يدير لي داك القفطان يبطنوا لي بالخضر. فبطل لي القفطان وان ميم طون قلت له غادي يدخل لي اللون الاخضر من الفوق، يدير لي واحد الراس ديال الدبانه. كيف ما تشوفوا كان رقيق بزاف، كما تشوفوني حتى نتوما شوفوا، راه درت ديك الدبيبينه رقيقه مدفونه باليد، ما شاء الله على الخياطه، والله يعطيه الصحه، كنشكرو من هنا. المهم مشيت خديت لشواروفسكي وجاتني ليدي اني غنبت انا هذاك القفطان، غادي ندير داك لو رابيل ديال لو فيغ اللي هو شواروفسكي مع البيض او لا السيلفر او لارجونتي، لانه انا عندي داك القفطان اوف وايت وفيه السيلفر، يعني بلون كاسي ماشي بلون نيج، بلون كاسي، وفيه ديك الطبيعات او الوريضات ديالو فيه ارجونتي. فكما قلت لكم انا داك اللبسه بدلتها كومبليتلي. بغيت غير نعطيكم فكره، الانسان لو وقعته شي حاجه في اللبسه مي صافي يقول قدر الله وما شاء فعل، ويبتكر ياخذ شي حاجه يطلع شي ابتكار. فانا خليت دابا هاد اللبسه ولاو عندي جوج لباسي، وهداك السالوبيت انا غادي نرجع عاوتاني غادي نغير له الشكل ديالو، الديزاين ديالو، وغادي ندير له شكل تاني وغنشاركها معكم. فانا ديك القطعه ديال السده ديال السلسله من القدام في هذا جاتني صعيبه باش نحي، من نبغي ما تعرف نكون مزروبه شي حاجه جاتني صعيبه، فانا غنبدل له الشكل وغنبقاو على هذا القفطان هذا. فهذا هو القفطان اللي انا لبست في العكس ديال يعني لا فيت ديال المارياج ديال ماكوزين، الله يكمل عليهم بالخير.
هذاك هو القفطان اللي شفتوني في الفيديو اللي كنت لابسه وقلت لكم من تصميمي المتواضع. وهذه هي القصه ديال هذه اللبسه هذه. فهذه اللبسه هذه راه كانت لبسه عاديه تكشيطه، لبسه بالدفينه والقفطان. فشاءت الاقدار انني تحرقت لي وغيرت لها الشكل كومبليتلي. فانا بغيت نعطيكم غير واحد الفكره، انكم الا كان عندكم شي حاجه قديمه ولا ما بقيتوش تلبسوها، حيوها وغيروا لها الشكل ديالها. فهذه هي الفكره اللي كنت بغيت نوصل معكم، نشار معكم الموهبه ديالي. فاحنا غندوزوا للورشه. فطبعا انا راه سجلت واحد الفيديو للاسف ما لقيتوش، ضاع لي ولا ما عرفت ديك الشيء. سجلت لكم بانني كندير الوداع، انا سجلته في الاوتيل اللي كنت فيه، كندير ختام الوداع في الاوتيل وتما فين صوبت داك القفطان ديالي. فطبعا انا مشيت خديت لاكول سبيسيال كول، اون كول سبيسيال، ومع الخيط داك الشفاف داك بحال السبيل. طبعا هذيك اللقطه ما بقاتش مسجله لي. وخديت طبعا الشواروفسكي في الخضر والسيلفر. وهي ورشه العمل. طبعا انا في الاول كنت باغا غادي ندير كوتي غوش في الفوق في الصدر، وغادي ندير الجلايل. فطبعا تغير لي الموديل كامل، لانه اصلا داك الحجر اللي شريت ما كانش كافي كفايه، وكنت غندير في الدار. فاكتفيت انه غادي يجيني ترو شارجي، فاكتفيت انني غندير في الصدر، يعني غير في جهه اليمين، والكميمات كما غادي تشوفوا معايا. فهذه هي الفكره، يعني انا فضلت انني نغير الشكل والفكره اللي كانت عندي. سبحان الله، راه يعني الانسان في النهار ساعتها كيقدر يغير الشكل والموديل وكل شيء. يعني الفكره كتجيك، الالهام تيجيك يعني في خلال العمل او في خلال الورشه ملي كتكونوا كديروا شي حاجه في اي شيء، في الطياب، في اللباس، في اي حاجه، في الديكورات الدار، اي حاجه. الانسان تيكون عنده فكره وكتغير الفكره كومبليتلي، يعني على حسب الالهام ديال ديك الساعه. فانا هنا بديت كندير نرشم او نعطي يعني الفكره كيفاش غادي نقد نوزع ديك الشواروفسكي، كيفاش غنحطهم على اي شكل. فانا هنا كنت كندير غير ليسي، فانا ما كنتش كنلصق، كنت كندير غير ليسياج كيفاش غادي نقادهم، وكيفاش غادي تجيني ديك الورده، واش ندير 3. المهم غير كنعطي الاشكال الهندسيه اللي غادي تجيني مواتيه معها. ففي الاخير انا غادي نستقر على واحد الشكل اللي درته اصلا عشوائي وطلع لي افضل، يعني من غير ما نديرو سيميتريك ولا هذا ولا. دونك درته عشوائي بمجرد انه ما نطلع الخضر ونطلع الابيض يجوني اون ميم طون. فهذه هي الفكره، وان شاء الله تكونوا حبيتوها. فانا عندي بزاف د المواهب، راه بزاف د المواهب عندي، منهم حتى الرسم كيعجبني نرسم، وعندي شويه ديال الفن ومواهب اخرى غنشاركها معكم من بعد. فهنا دزت العمليه التلصاق، يعني غادي نلصق بلا كل، عاد غندوز بالابره والخيط فباش نثبتهم باش ما يطيحوليش. فغادي ندير الاشكال الهندسيه نلصقها باش تجيني لا فورم هي هذيك، وعاد باش غناخذ الابره والخيط وعاد غادي ندوز عليهم. طبعا سما بري اون نوي، زعما يعني فريمون ديك لا نوي دوزتها عرفتي ما ساليت حتى شي 4 دو ماتان، وبقى لي شي حاجه تلغد لي دوك الرشيشات الصغار، يعني حيت عييت حيت تالمون باش تلصق وتنبت بالخيط سي با ايفيدون. انا كنوجه تحيه للناس اللي تينبتوا داكشي، سي با فاسيل دو تو، يعني الله يعطيهم الصحه. انا جوست يعني هاد صراحه هذه سي لا دوزيام فوا اللي كنبت. عندي واحد اللبسه هذه شي 2 ولا 3 كنت نبتها بيدي نفس الشيء. دابا نحطها لكم في يعني ملي كنت نكمل الفيديو نحط لكم اللبسه اللي كنت نبت نفس الشيء، درت لهم هكا الشواروفسكي، فهي كانت اون دونتيل حتى هي نفس القضيه، درت لها ديك نفس الشكل، كان التصميم ديالي والفكره ديالي. وطبعا هذه يعني التجربه الثانيه انا كنشاركها معكم، لانه داك الساعه ما كنتش دايره القناه، ودابا انا كنشارك معكم هذه التجربه. وخذوا فكره صراحه، حتى واحد البنت معايا في الخدمه انا كنوجه لها تحيه، فريمون عجبتها الفكره وعطاتني جابت لي قفطانه وقالت لي قولي لي شنو ندير في هذه ليدي وعطيتها نفس ليدي اللي درت انا، وعطيتها ليدي اللي عجبتها، وعطيتها الالوان اللي غتطلع قفطان كان درته في عرسها. كنوجه لها تحيه من هنا، يعني لا كوليك ديالي اللي معايا في الخدمه دابا سناء، كنوجه لها تحيه.
فهي حتى هي عجبها الشكل وكل شيء عجبهم داكشي اللي درت وعطيتهم نفس الفكره. يعني شوفوا هي فكره بسيطه جدا وخلقتيو يعني خلقتيو يعني عطيتيو شكل تاني للبسه. ولو عندي دابا ولاو عندي جوج لبسات، وهذاك داك السالوبيت اللي انا صاوبت غادي نعاود نغلو الشكل تاني، غنحيدو داك السالوبيت ما يبقاش هكاك وغنرجعو فواحد الشكل تاني اللي في يدي انا اللي في دماغي وغنشاركها معكم. فان شاء الله تكون عجبتكم هذه الحلقه وعجبكم هذا الموضوع، لانه الانسان ما يضيع حتى شي حاجه حتى لو كانت قديمه الحاجه الا وانك تتحييها وكترجع لها الروح. فهنا كملت وهنا غادي ندير باش نعمر ديك البلاصه باش ما تبقاش ليا خاويه. طبعا جا خاوي هكا غادي ناخذ دوك الشواروفسكي الصغيورين وغادي نرشهم تما فين غيطلع الجماليه ديال داك التنبات. فهذا هو الشكل النهائي ديالو، وكنتمنى يعجبكم هذه الفكره ويعجبكم داكشي اللي صاوبت. وفي حين نلقاكم باش نكمل تتمه ديال الحفله اللي انا غادي نشارك معكم داك العرس اللي حضرت ليه. طبعا كان ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يكمل عليهم بالخير. كان عرس ألف ليلة وليلة وهي تستاهل. يعني هي ما شاء الله زوينة وقلبها زوين وطلع لها كل شيء زوين، الله يكمل عليها بالخير. وان شاء الله عقبال كل البنات اللي باقي ما تزوجوش وان شاء الله ربي يسهل عليهم وياخذوا داكشي اللي بغاو. فغنخليكم تشوفوا كيفاش كملت القفطان وعلى من نوجد دوك المقتطفات ديال العرس اللي عن جد الواحد يفرح فيه وفرحنا لها، فرح لنا من قلبنا ونشطنا معاها. ويعني الله يكمل عليهم بالخير. ونتمنى تعجبكم هذه الحلقه ويعجبكم هذا الشيء اللي قدمت معكم. وما تنسونيش من الاشتراك واللايك والدعم والمشاركه وتفعيل الناقوس. وجزاكم الله خير الجزاء، عن جد فرحتوني بكل تعاليقكم وبكل كلماتكم. يعني عن جد يعني انا ممنونه ولساني عاجز عن الشكر لكم. فخليتكم على خير وفي امان الله، ونلقاكم في الحفل ان شاء الله. والله يجزيكم بخير ودمتم في رعايه الله. مع السلامه.